كسمع عسيه نبر بزيوة نعخان مكوام نفسي تسلف كنبر عيدل نحزن كون عخان حيوتي لو تابوي تاي حالي لو تا حيوتي لو تابوي كم تمثل قبرنا ويسوس يوتي هيوتي تحدثي لواتي كيه عن النتي تفيمو كبر غاي مسر لبي وين يسبر يرعاد كدمي أب تحتيها يعرف حافظ لو تا هيوتي لو تا بويتا عفاك متمثل قبرا ويسوس يوتي لو تا هيوتي لو تا بويتا عفاك متمثل قبرا ويسوس يوتي منفسك يردعني هيوت نخركب هاي عالم نقرات فتصم كل جيزين أتكاسم حضرني يسوس مدحنين على لو تا هيوتي لو تا بويتا عفاك متمثل قبرا ويسوس يوتي جزيات في أيو كريستيان بمسار عدمي تفاريمو رأسي بمتفار حجيقن ياخدني هاي أف كريستيان أنقعي يفسيسو نفسي زماس لو تا هيوتي لو تا تمثل قبرنا ويسوس يوتي لو تا هيوتي لو تا بويتا معها كم تمثل قبرنا ويسوس